عليكم. غنوريكم واحد استعمال الكعك ديال اسفي. غادي ناخذ جوج كيسان ديال سنيده، شويش ديال الملح، جوج كيسان زيت، جوج كيسان ماء، جوج ملعقات كبار من نافع حبه حلاوة والجنجلان بعد ما طحناهم شوية في المونيليكس، paquet sachet ديال ال vanille وجوج خمارات حمرين والدقيق، كيلو ديال الدقيق. غنخلطوا الخمارات مع الدقيق، ما نخويهمش بوحدهم. الان غنبداو الطريقة ديال تحضير العجين. غناخذوا جوج كيسان ديال سنيده. بسم الله بسم الله. انا كنعمروا الكاس عادي على حساب الناس اللي تيبغوا ناقص تينقصوا شوية، اللي بغاوه حلو عادي تيعمروا الكيسان. ناخذوا شويش ديال الملح، شويش جوج كيسان تاع الزيت، جوج كيسان تاع الماء، الكاس الاول، الكاس الثاني، جوج ملعقات كبار. هادشي غير تينسمو، ديري اللي عجبك، ديري حتى 3 المعالق ماشي مشكل، تينكهو. ونزيدو نص sachet تاع ال vanille، بسم الله. نخدمو ندروروه هكا. نحركو مزيان، نخلطو المقادير مزيان تينسجمو مع بعضياتهم مزيان مزيان. من بعد ما خلطنا العناصر كلهم تنسجموا مع بعضياتهم، غنزيدو دابا الدقيق. بسم الله. نكبوه كواحد القدر ديال الدقيق وغنزيدو عليه الخمارات باش ما نخوش حنا الخماير في الماء والزيت وداك الشيء، نخوهم في الدقيق. الطريقة الصحيحة هي نخو الساشيه تاع الخميره في الدقيق، ونزيدوه هكا شوية الدقيق عليهم وصافي، ونخلطو عادي عادي بحال كتعجني شي حاجة عادية، اي حلوة عادية تتعجنيها بحال هكا. وحنا كنزيدو الدقيق حتى يتجمع لينا الخليط. نبقاو نزيدو الدقيق شوية شوية باش حنتي كيعود بعض الخطرات يكون الدقيق تيشرب، ولا ما تخويش الدقيق كله في خطره واحدة، خوي بشوية دقه دقه. تتجمع لينا العجين عادي. مازال خاصنا الدقيق. ما نزيدو شي شويش، شوية ديال الدقيق. خصنا مازال، حنا درنا الكيلو كله، هو هاد المقادير اللي درنا زدنا كيلو تاع الدقيق نيشان. صافي غير هكا. من بعد ما نجمعوا العجين كله، هو خلو شي حاجة دايرة هكا نجمعوه. غادي نغطيوه بشي بلاستيكه ونخليوه يبقى. غنخدمو ندوزو دابا للطريقة ديال استعمال ديال الخدمة ديال الكعك. نوريكم كيفاش يتخدم. نجيبو الادوات ديال الخدمة. بعد ما خلينا العجينة ارتاحت ربع ساعة، ندوزو لطريقه الخدمة. نوريكم الطريقة كيفاش تخدموا. كاين هاد البوق، كنسموه البوق، كيدير الكعك مشرط هكا مزوق من البوق بوحدو، فيه هذوك السنينات كيخرجوا الكعك مسنن هكا. وكاين ثاني هاد البوق الاخر تيدير لينا الكعك رقيق، تيدير واحد الكعيك صغير رقيق. وكاين هاد البوق الاخر كنديروا به الكعك منقوش، كنقشوه بهاد المنقاش، هاد المنقاش باش كنقشوه. وهاد العجينة كحلة غير العجينة ديال الكعك، وزدنا فيها الكاكاو، البذرة تاع الكاكاو باش ولات لينا كحلة. كنديروا بها واحد الوريده فوق الكعكه المنقوشه، ديك الكعكه اللي كنقشو بالمنقاش كنديروا لها وريده بهاد العجينة الكحله. بسم الله نبداو الخدمة. بسم الله. نردوها داك الا خرجت مشنتفه شوية، كنردوها تنقطعوها هكذا هكذا، كيخرج هكا ديال هاد البوق، تيخرج هكا مشنتف مسين، تنحطوه هكذا. نكتفوا بهذا القدر. نوريكم كيفاش ديروا ليه هك هكذا، نديروا ليه هكا، نديروا غير هكا عادي، ونحطوه في الطاوه. نوريكم هاد 5 الحبات باش تفهموا الخدمة كيفاش كتخدم. نكتفوا بهذا القدر. باش نستعملوا البوق الاخر. نحيدو هاد البوق هذا، نحيدوه ونركبو هاد الاخر تاع الكعك الرقيق والصغير. نكرزو الماكينة هكا صافي. بسم الله. نديرو الكعك الرقيق يبدا يخرج العجينة ونوركو عليها هكذا، نقيسو هكا. طريقه سهلة وبسيطة. ندورو الماكينة هكا ونقيسو هكا، طريقه بسيطة وسهلة. غير هكا تخدمي في الماكينة غير بوحدك، ما تحتاجيش شي واحد يخدم معاك، غير بوحدك يمكن لك تخدميه هكا الطريقة هكذا. حنا تنلقوا الصبع ديالنا، نحكموا الراس ديال الماكينة، نشدو هكا ونوركو الصبع ديالنا، تنخدمو طريقه سهلة جاي مزيان جدا. بسم الله. غنحيدو هاد البوق وغادي نديرو البوق الاخر من بعد ما درنا هاد البوق. نركبو هاد الاخر تاع الكعك المنقوش. غادي نسعفو معاه حتى يركب لكم البوق الا ما بغى يتبتش. كتسير صافي. دابا غنخدمو الكعك المنقوش. عندو ادوات كثيره هو هاد الكعك باش كيتخدم، بزاف الادوات اللي تيتخدم بهم، الشكال والانواع ديال هاد البوق والمناقش، عنده اشكال كثيره. ونخرجوا هكا العجينه. نكتفوا بهذا القدر، نخدموا، نوريكم كيفاش تخدموا هادو. بسم الله. تنحربلوه هكا بيدينا، نزيدو شويه نرقوه بيدينا. نحربلوه هكا بيدينا. هكذا مزيان. قادو الكعكه، نسيرو نحربلوها هكا، نبقاو نحربلو فيها، نحطوها ترتاح ونجيو لهذيك اللي حربنا الاولى اللي حربنا، نجيو نديرو لها هكا. بسم الله. ننقشو هكا، نعضو هكا بالمنقاش هكا عادي، وحنا غاديين نعضو قدام الاخرى. راه كاين اشكال كثيره تاع المناقش، فوق عشرات المناقش، كل واحد في شكل تتنقشي بهم اللي عجبك. تلقيهم عند الناس اللي كيبيعوهم. توركي هكا، وناخذ الاخرى، نجيو الاخرى ناخذوها، ناخذ الكعكه الاخرى هي نفس الطريقه، هكا هكذا. نفس الطريقه، نفس بحال بحال، خدمه وحده. غير باش تفهموا طريقه الاستعمال ديال المنقاش. هادي فوق من اي اداه تخدمي فوق منها. نقشو، حنا كنقشو. نفس الخدمه، نفس الطريقه، ما فيش مشكل. طريقه سهله بزاف، غير تخدمي وتعاودي غادي تفهمي كيفاش تخدمي، غتعلمي ليها. سكير تكون عندك غير الرغبه باش تخدمي، راكي غتفهمي وغادي صافي. حنا كملنا النقش، وريناكم كيفاش تنقشوا. غادي ندوزو نديرو العجينه، الوريدات بالعجينه الكحله، ديك العجينه اللي زدنا لها الكاكاو. صافي، غناخدو شويه العجينه كحله وغادي نطلقوها بالدلاك هكا هكا. راه كنستعملوا الميكه الا لصقت لينا العجينه في سميتو في الدلاك، تمكن لك ديري الميكه بلاستيك، ديريه وطلقي فيه العجينه، غتجيك ساهله. انا ما استعملتش، صافي شويه رقيها وصافي، رقيها وديري هذا الطابع هذا، ديري وريد هك غير تزيين. بغيت ديري واحد العقيق، كيكون واحد العقيق. تاع الحلوى، تيكون راه معروف عند الحلوى مول الحلوى، هادشي ديال اللي كيبيعوا هادشي تاع الحلويات راه كيكون عنده، تاخدي وديريه. غادي نحولوها نديرها في الطاوه وغادي ندوها للفران طيب، حيت هو تيبوي بزاف الفران البلدي، داكشي ديال العواد ديال اللي كيكون ديال الزنقة تيجي فيه الكعك حسن. وإلا ما كانش ممكن تدير الفران اللي في الزنقة، الفران تاع العواد البلدي اللي معروف، غادي طيبيه في الفران بالغاز، الفران اللي كطيبي عندك في الدار بالغاز طيبيه فيه عاد ديال الضو، ما ديريش فيه ما تيجي زوين في ديال الضو، غادي ديري غير في الفران ديال البوطه بالغاز، طيبيه بالفران اللي عندك في الدار كتخدميه بالبوطه بالغاز، وبالصحه والراحة. الكعك بعد ما طاب الشكل ديالو النهائي هو هذا، كيكون على هذا الشكل، ها المنقوش، ها ديال البوق، ها داك الصغير. درنا لكم هاد الكيفية قليله غير باش تشوفوا، ونمشيو نكملوا العجينة الاخرى اللي بقات لينا غنكملوها ان شاء الله.